بغيت نركز الله يجازيكم بخير على جوج ديال النقط اللي تسولوني عليها في لا فيديو الاولى. الوغ النقطه الاولى هو الى لاحظتوا في لا بروميير فيديو كنحاول ما امكن انني نهضر بالفرنسيه وبالعربيه، والهدف الوحيد من هذه النقطه هذه هو ان حتى التلاميذ اللي مساكن متعثرين في اللغه الفرنسيه ما ضابطينهاش مزيان يقدروا يتبعوا معايا ويفهموا معايا مزيان. وكذلك الهدف الثاني، الهدف الاساسي هو اللي ذكرت، والهدف الثاني هو حتى التلاميذ اللي ماشي خيار فرنسيه يعني اللي دايرين مسلك بالعربيه حتى هما يقدروا يتبعوا معايا ويقدروا يفهموا معايا. هذه بالنسبه للنقطه الاولى. النقطه الثانيه باش دابا تكملوا معايا ان شاء الله، واللي بدا كيتفرج فيا اول مره يعني في هذا الفيديو اول مره، الله يجازيكم بخير. امبوسيبل تفهم من البارتي 2 بارتي 3 كي قلت لكم انا لو كور غادي نقسمو لكم اون بليزيور بارتي باش ندير لكم دي فيديو قصارين مختصره فيهم باش تفهموا وتتبعوا معايا مزيان. فاللي جا بدا بالبارتي نيميرو 2 ولا بارتي نيميرو 3 ما غيفهم حتى حاجه، فسيل فو بلاي باش تتبعوا مزيان ان شاء الله وتفهموا الكور ديالكم مزيان وتقدروا تخدموا لي زيكزارسيس ديالكم بكل سهوله. فالله يجازيكم بخير. بداو بلا بروميير بارتي راني كنرقمهم لكم، بارتي 1 ثم 2 ثم 3 اينسي دو سويت تتكمل لا ديرنيير بارتي في كل شابيتر في كل كور. هذه بالنسبه للنقط اللي بغيت نركز اليوم. دابا ان شاء الله نمشيو ونبداو الحلقه ديالنا ونكملوا الكور ديالنا. يلا معنا. Il a pris tout عقلي. On va faire un petit rappel concernant la première vidéo. شفنا باللي لا سيلول من كتاخذ لو غلوكوز وكتبغي تحولها لانرجي لانها محتاجه الطاقه انرجي pour vivre, se multiplier, etc. Alors cette cellule, elle va suivre deux voies métaboliques. Donc on avait vu que soit elle va faire la respiration si cette cellule se trouve dans un milieu aérobique, ou bien si cette cellule se trouve dans un milieu anaérobique, tout simplement elle va suivre la voie métabolique de la fermentation, sachant que les deux voies maintenant toutes les deux elles mènent au même résultat qui est la formation ou la production de l'énergie. هذا هو الهدف الاساسي من هذا le premier chapitre. Bien, alors maintenant نشوفوا شنو كنا قلنا. On avait dit que le glucose, une fois il entre dans la cellule, il va directement dans l'hyaloplasme. Je l'ai déjà expliqué dans la première vidéo. Mais l'hyaloplasme, la première étape, il se transforme, il se dégrade en acide pyruvique. On a appelé cette réaction la glycolyse. Alors d'abord, la vidéo, ça va concerner la glycolyse. Nous la glycolyse qui fait que le glucose va se transformer en acide pyruvique. غنعطيكم الاشياء اللي خاصك تحفظها واللي ما خاصكش تحفظها ما غنركزش عليها. Une fois غنشوفوا comment le glucose va se transformer en acide pyruvique. ديك الساعه les vidéos الجايه ان شاء الله غنشوفوا l'acide pyruvique من غادي يدخل la mitochondrie في la voie aérobique يعني في le milieu aérobique او لا غادي يكمل في la voie anaérobique يعني c'est-à-dire يكمل la fermentation. Donc هادو في les vidéos الجايين. اليوم ان شاء الله غنهضروا على la glycolyse. Bien, alors تبعوا معايا maintenant. غادي تكونوا شفتوا في الكور ديالكم في القسم ديالكم بلي لا glycolyse, c'est-à-dire quand on va commencer par le glucose qui est C6H12O6, alors la glycolyse c'est la dégradation de glucose pour obtenir à la fin l'acide pyruvique. Cette dégradation se fait en plusieurs étapes, 3 étapes. Alors هنا ما غاديش نعطيكم دوك لي نون اللي شفتوهم لي نون سيانتيفيك اللي شفتوهم في لو كور باسكو ما غاديش نحتاجوهم، خاصكم تكونوا عارفينهم راه عندكم في لو كور. انا كي قلت لكم كنعطيكم المختصر واللي غادي يفيدكم في لي زيكزارسيس. alors تبعوا معايا maintenant. Une fois le glucose entre dans la cellule, plus exactement dans l'hyaloplasme, la première des choses غادي تجي عنده molécule d'ATP. La molécule d'ATP, elle va se dégrader et elle va donner ADP.
D'accord? Alors, quand la molécule ATP va se transformer en ADP, ça veut dire quoi? C'est quoi l'ATP d'abord? Et c'est quoi l'ADP? Alors, l'ATP, c'est adénosine triphosphate. C'est une molécule, c'est adénosine triphosphate. Tri, c'est-à-dire 3, phosphate, vous connaissez tous le phosphate. Ça veut dire que c'est une molécule d'adénosine, lasqin fiha, 3 molécules de phosphate. Cette molécule d'ATP, elle est très importante. Oui, elle est le cours. La molécule d'ATP, c'est une molécule énergétique. On dit que l'énergie, la cellule, elle veut former, elle veut synthétiser de l'énergie. Qui fait l'énergie, c'est la molécule d'ATP. Donc la cellule, la molécule énergétique اللي كتبغي تنتجها في الاخير واللي كتقدر تخدم بها, c'est la molécule d'ATP. Alors comme je vous ai dit, l'adénosine triphosphate liée à l'ATP, elle va se dégrader, va donner ADP. C'est quoi l'ADP? C'est adénosine diphosphate. Toujours la même molécule adénosine diphosphate. Ou هنايا اشنو غادي يوقع؟ غادي يولي فيها que diphosphate, c'est-à-dire ولا فيها que 2 دي رجال 2 tri 3. Donc di, c'est-à-dire ولا لاصقين فيها جوج ديال les phosphates. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que l'ATP, elle s'est dégradée et elle m'a donné l'ADP et PI. Comment se fait cette dégradation? غنهضر عليها باختصار حيت باقي غادي نشوفوها ان شاء الله في الكور ديالنا. Alors comme ceci, comme هنايا عندنا l'ATP qui contient 3 molécules de phosphate. Elle va se dégrader, elle va donner l'ADP, غتديغرادا غتفكك. Et كي قلنا هنايا مادام بقاو فيها هاد الادينوزين بقاو لاصقين فيها غير جوج ديال الفوسفات، يعني طارت لينا واحد فوسفات غادي يبقى لينا هنايا كنسميو لو phosphate inorganique plus l'énergie qui est libérée. La réaction, je vais la détailler plus tard, Inch'Allah. Donc, alors, l'ATP, pour qu'elle se dégrade en ADP plus PI plus énergie, elle a besoin de l'eau. H2O. Et quand l'eau intervient dans une réaction, la réaction qu'elle se met la réaction hydrolyse. D'accord? C'est-à-dire d'abord ma prochaine dégradation d'ATP, c'est pas faux, mais le terme scientifique le plus juste, c'est hydrolyse de l'ATP. Donc l'ATP, il va se dégrader, va donner ADP, on va se faire ajouter les phosphates, on va l'énergie. Bien, alors on a d'abord la réaction d'Yanna. C6H12O6, ATP, ADP, ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'elle s'est hydrolysée et qu'elle a libéré PI. يعني هنا راه عندي ADP plus PI plus énergie. نتوما حنا نبقاو نكتب لكم غير ADP، انت فاهم من راسك بلي راه عندك واحد PI وعندك واحد énergie غنهضروا عليها من بعد. الوغ هاد PI هادي شنو غدير؟ غتلصق على الجلوكوز. غادي une autre ATP حتى هي عاوتاني elle va s'hydrolyser en ADP plus PI plus énergie وديك PI qu'elle va être libérée ici عاوتاني حتى هي donc PI هاد PI va se fixer sur le glucose. Donc هنا شنو ولا عندي C6H12O6 كنسميتو الجلوكوز. دابا je vais obtenir une molécule اللي ما بقاش سميتها الجلوكوز كتبدل لا فورمول ديالها اللي سميتها فركتوز ومادام لاصقين فيها جوج ديال لي فوسفور دونك غنسميوها فركتوز دي فوسفات. كي قلت لكم on n'est pas obligé d'apprendre هاد فركتوز دي فوسفات و les autres noms اللي غادي نشوفوهم من بعد. بيان دابا باش نسهلوا الامور ما نبقاش نكتب لا فورمول شيميك كامله، انا اللي غيهمني هو لو كربون. ça veut dire quoi? ça veut dire le glucose شحال فيه من كربون؟ فيه 6 ديال لي كربون. اشنو وقع؟ لصقوا فيه جوج ديال لي بي اي. دونك ما نهضرش على اش وما نهضرش على او هيدروجين والاكسجين، انا نهضر على لي كربون. دونك انا باقي عندي 6 ديال لي كربون، هاد الدويورات اللي كنرسم سي بيتي سي سون لي كربون ولاصقين فيها جوج ديال لي فوسفور، واحد فوسفور هنا واحد فوسفور هنايا. داكوغ وهاد لا موليكول اللي فيها 6 ديال لي كربون وجوج ديال لي فوسفور سميتها فركتوز دي فوسفات دي لان لاصقين فيها جوج ديال لي فوسفات. الوغ هادي اول حاجه. دابا اون فا كونتينيوي لي زيتاب. ليتاب سويفونت اشنو غادي يوقع؟ غادي واحد لونزيم ساشون الله يرضي عليكم شوفوا دابا ابارتيغ دو مينطون في الكود اس في تي كامله ما كاينش شي رياكسيون كي سو في سون لانترفونسيون دي انزيم.
enzymes, enzymates, ce sont des protéines. الطبيعة الكيميائية la nature chimique ديالهم c'est une protéine. وهاد les protéines عندهم un rôle في les réactions. كاين اللي كيديغرادي، كاين اللي كيلصق، يعني داكشي ça se fait pas يعني هكاك الله، وانما toutes les réactions اللي غادي نشوفوا اللي كيديروهم لنا des enzymes. Alors غادي واحد l'enzyme شنو غدير؟ elle va cliver، elle va couper هاد la molécule en deux. يعني شنو غادي نحصل؟ غنحصل على deux molécules فيهم 3 ديال لي كربون وواحد بي، و موليكول وحده اخرى فيها 3 ديال لي كربون وواحد بي. هادو عاوتاني عندهم السميات ديالهم، انا ما ندوخكمش هاد السميات، تبعوا معايا غير المراحل باش تفهموا في الاخير حاجه وحده اللي خاصنا نحفظوها نوصل لها على فا. الوغ هنا ليتاب سويفونت اشنو غادي يوقع؟ هادشي اللي غيوقع على هاد لا موليكول نفسها غيوقع على هاد لا موليكول. دونك سي با لا بين انني نشرح جوج ديال المرات، غنشرح في جهه وحده ساشون كو هادشي نيت غادي يوقع هنايا. هاد لا موليكول كتجي واحد لا موليكول NAD+ et elle se transforme en NADH H+. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que cette NAD+, elle a arraché 2H+ من هاد لا موليكول. راه ما فيهاش غير الكربون، راه فيها الهيدروجين والاكسجين، حنا بقينا كنمثلو غير الكربون باش كتسهل علينا. alors هنايا NAD+, elle a arraché 2 hydrogènes de cette molécule. مين كتكون هذه شي رياكسيون اللي طار ليا منها les hydrogènes, je l'appelle déshydrogénation. Je continue. Régi le phosphore PI qui est libre dans l'hyaloplasme et le cytoplasme qui est متواجد. Régi PI, il va se fixer sur cette molécule. Donc كيف ديما le carbone ما تقاش، غيبقاو دونك عندي 3 كربون وعندي واحد بي هنايا الاولانيه، ودابا غادي نجي نلصق بي الثانيه. D'accord, je continue. هاد la molécule هادي à la fin غطرى ليها، دونك هادي سي لا دوزيام ايتاب. دابا وصلت لا ديرنيير ايتاب. هاد لا موليكول اشنو غيوقع ليها؟ غيجيو عندها جوج ديال لي موليكول ADP. هادي لا موليكول الاولى ADP اشنو غدير؟ غتاخد هاد بي، دونك ADP فيها جوج ديال لي فوسفات، غتاخد لهاد بي شحال غيولي فيها ديك الساعه من تلصق على ديك بي غيولي فيها 3 فوسفات. دونك غادي نسميها عاوتاني ادينوزين تريفوسفات. C'est-à-dire que l'ADP va se transformer en ATP. غادي une autre molécule ADP واحده اخرى غتاخد عاوتاني هاد الفوسفات et غتلصقوا عليها et ainsi elle va se transformer en ATP. alors في الاخر شنو غيبقى ليا que 3 molécules de carbone. انا نزولهم ب C3. هاد les 3 molécules de carbone اللي بقاو لينا à la fin c'est l'acide pyruvique. sachant que la même chose غيطرى لنا هادشي كامل غيطرى نفسه هنا، يعني حتى هنايا غادي نحصل على C3 اللي هو l'acide pyruvique. Bref, à partir d'une seule molécule de glucose, on va obtenir à la fin 2 molécules d'acide pyruvique. Alors, un petit résumé. Le glucose va يلصقوا عليه جوج ديال يجيو عنده جوج ديال لي ATP غيعطيوه لي فوسفور او الفوسفات وغيتحولوا هما جوج ADP. انسي من بعد غادي يتقسم على جوج، il va se cliver en deux. غادي تجي NAD+, elle va se transformer en NADH H+. après غتلصق عليه هاد لو فوسفور PI. من بعد غادي يجيو جوج ديال لي ADP وغادي يتحولوا ل ATP. من بعد ما غياخدوا هاد لي دو فوسفور باش على فان on va obtenir une molécule اللي فيها que 3 كربون اللي هو l'acide pyruvique. علاش لخصت هذا comme un petit schéma؟ لان دابا هادشي اللي غادي تشوفوا ماتنو هو اهم حاجه اللي خاصها تحفظوها وتعقلوا عليها مزيان. شنو هي هاد الحاجه اللي غيبقاو يطلبوا منكم في لي زيكزارسيس وحتى في ليكزامان ناسيونال؟ اول حاجه سي لو بيلان انرجيتيك، الحصيله الطاقيه. يعني شنو هما لي موليكول انرجيتيك اللي حصلنا عليهم دورون هاد لا رياكسيون هادي اللي سميناها لا غليكوليز. الوغ مي غادي نجيو نحسبوا شنو غادي نلقاو باللي بعدا ساشون كو هنايا هاد الرياكسيون قلنا اللي كتتم هنا راه كتتم حتى هنايا. يعني هنايا عندي عاوتاني لا فورماسيون ديال NADH H+
à partir de NAD+, bien sûr عندي واحد بي واحد اخر هنا etc. عندي هنا لا موليكول بحالها وهنايا عاوتاني عندي جوج ADP غيتحولوا لجوج ATP باش يعطونا C3 كي قلنا à la fin on va obtenir deux acides pyruviques. Alors maintenant شكون هما لي موليكول انرجيتيك؟ ديجا كنعرفوا وحده اللي هضرنا عليها في الاول اللي هي ATP ادينوزين تريفوسفات. On a une autre molécule énergétique هنايا الموليكول اللي فيها طاقه غير هي اللي غتخصكم تبقاو عاقلين عليها بلي هاد NADH+ اللي هي قلنا لا دوزيام موليكول énergétique même si c'est une molécule énergétique mais la cellule ما كتخدمش بها مي كتبغي l'énergie. La cellule مي كتبغي l'énergie quand elle a besoin d'énergie elle cherche toujours la molécule ATP. C'est ce qu'on va voir après. Donc on a comme molécule énergétique l'ATP et aussi NADH+. اجي نشوفوا à la fin de la réaction ديالنا de la glycolyse شحال عندي من ATP وشحال عندي من NADH+. اجي نبداو بالسهله NADH+. Donc j'ai une ici et j'ai une ici. Donc on a deux NADH+. اجي نشوفوا maintenant شحال عندي من ATP. نبداو هنايا. Alors هنا qu'est-ce que vous remarquez? On a la formation des juges ATP هنا et la formation de deux ATP هنا. Le total 4 ATP. Mais كنلاحظ هنايا au début on n'a pas la formation d'ATP mais on a la consommation d'ATP. L'ATP لا تستهلكات وتفككات وعطاتني l'ADP. Donc elle a été consommée. يعني بين قوسين عندي جوج ديال ATP داكشي اللي درت ناقص هنايا qui ont été consommés في الاول تستهلكوا وعندي هنايا في الاخير la formation de 4 ATP. C'est-à-dire في الاخير شحال غيكون لو ريزولطا غادي يكون عندنا جوج ATP 4 ناقص جوج هي جوج. Donc le bilan énergétique الحصيلة الطاقية de la glycolyse c'est 2 NADH+ et 2 ATP. هذه كتلقاوها بزاف في لي زيكزارسيس وغتلقاوها بزاف حتى في ليكزامان ناسيونال. Maintenant اخر حاجه باش غادي نسالي لا فيديو ديالي واللي خاصكم حتى هي تحفظوها وتعقلوا عليها هي لا رياكسيون جلوبال دو لا غليكوليز. خاصها تحفظ باركور. انا نعطيكم طريقه سهله باش تحفظوها وتجيكم سهله وتعقلوا عليها دغيا. شنو تندير في اي رياكسيون؟ في لي رياكسيون ديالي شيميك دائما كندير في هذه الجهه هذه في هذه الجهه هذه كندير كاسكو لا سيلول ا كونسومي وفي الجهه الاخرى كندير كاسكو لا سيلول ا برودوي اشنو نتجات. فاجي نبداو بهذه الجهه هذه لا سيلول كاسكو لا كونسومي elle a consommé c'est 6H12O6 اللي هو لو غلوكوز نحطوه هو الاول H12O6. هاي 6H12O6 qu'est-ce qui s'est transformé à la fin? Il s'est transformé en acide pyruvique. شحال من واحد جوج ديال لي اسيد بيروفيك. دونك غادي نجي نكتب هنا جوج وغنكتب لا فورمول شيميك ديال لاسيد بيروفيك اللي خاص ضروري تحفظوها اللي هي CH3 COOH. دونك هادي تحفظ هذا سي لاسيد بيروفيك. ثالث مع هادو دونك هادي تحولت ليا جوج ديال اسيد بيروفيك. دابا الحاجه اللي غادي يكون ساهله باش تحفظوها دغيا غنبقى هنا غنقول شنو تنتج لي في الاخير. اهم حاجه اللي تنتجات لي في الاخير كما غنهضر على هاد لي موليكول داكشي قلت لكم سي با انتريسون و سي با لا بين انكم تحفظوا السميه الطوال ديالهم. ما خصكم تعقلوا على لي رياكسيون تعقلوا على يعني تكون عندكم فكره. الوغ ا لا فان شنو هما الحاجات المهمه اللي تكونوا؟ سي لينيرجي. شكون هما هادو اللي ذكرنا هنا. سيتادير غنمشي لهنا وغندير تكونات ليا في الاخير جوج NADH+ فاصله بلس جوج ATP تو سامبلومون. دابا نجي نكمل هاد البلاصه هادي بكل بساطه. شنو غنبدا ندير؟ غنقول شنو اللي عطاني NADH+. عطاتها ليا NAD+. دونك غنجي هنا غندير جوج NAD+. هي اللي غتحول NADH+. وشنو اللي عطاني لا تي بي؟ عطاتها ليا الADP. دونك غندير هنا زائد انا ما عنديش ليسباس خصني نورمالمون يتكتب في سطر واحد زائد 2 ADP. و ADP باش تحول ATP خصني ضروري جوج ديال PI. هذه فيها جوج
من غتزيد واحد بي اي غيوليو فيها 3. دونك هنايا كنكون ساليت انا داك لا رياكسيون جلوبال ديال لا غليكوليز. الطريقه السهله كتبدا ديما بالجلوكوز، كتقول راه كيتحول في الاخير جوج اسيد بيوريفيك. كتجي هنايا كتحط هادوك البيلون انرجيتيك اللي تكون لي موليكول انرجيتيك حيت هما اللي حنايا باغيين اللي هما 2 ان ا دي اش اش بلس اي 2 ا تي بي. كترجع الجهه الاخرى وكتقول شنو غيعطيني ان ا دي اش اش بلس هو الان ا دي بلس، اللي غيعطيني ا تي بي هو ا دي بي بلس بي اي. دونك بيسكو عندي جوج ا تي بي يعني غيكون عندي جوج ا دي بي بلس جوج بي اي. وهذه بيان سور قلنا هي لا رياكسيون globale de la glycolyse. Alors maintenant غنكونوا سالينا لا غليكوليز. عطيتكم اهم حاجات اللي خاصكم تبقاو عاقلين عليهم واللي خاصهم يتحفظوا بار كور. ان شاء الله ماتنون لا فيديو اللي غادي تجي اشنو غادي نشوفوا؟ غنشوفوا هاد لاسيد بيوريفيك دابا اللي تكون، غنشوفوا تتمه المسار ديالو. غنشوفوا ان شاء الله من غيكون لا سيلول في الميليو ايروبيك شنو غيدير ديك لاسيد بيوريفيك. هذه هي لا بارتي اللي غنهضروا عليها ان شاء الله. وين فوا نساليو هادي غنشوفوا كي قلنا من غادي يكون لاسيد بيوريفيك في ان ميليو انايروبيك اشنو غادي يدير. دونك ريسبيراسيون في الحاله الاولى اي فيرمونطاسيون باردون في الحاله الثانيه. الى اللقاء ان شاء الله في لا فيديو الجايه. السلام عليكم.